السلام عليكم شباب. Donc شوف، اليوم ان شاء الله غادي نبدلو هاد ال boîte هادي ديال ال moteur électrique اللي هو l'X 3D، نبدلو هادي بهادي. اذا نحلو les vis ونوريكم ال branchement كيفاش دايره. اذا شباب نحلو هاد ال boîte هادي، هاد la marque هادي عقلوا عليها الساميك. هاد la marque فيها branchement بوحده، وهاد la marque اللي عندنا راه branchement ديالها بوحده، ماشي بحال بحال. اذا نجيو لهنا لهاد la marque هادي فيها سيدي رقم 1 و2 و3 و4، متفقين؟ اذا في رقم 2 تنديرو واحد petit shunt مع رقم 3، ورقم 4 اللي هو ال frein montant، ورقم 1 اللي هو frein descendant، متفقين؟ les contacts راه هما هادو، les contacts ديال la bobine. اذا غنديبرونشيو هادشي كامل دابا، نمشيو نبرونشيو هادي. نصور لكم مزيان، تصور شنو ما واضحش مزيان. اذا هادي ملي نحلوها عطينا واحد ال schéma هنايا، سمحوا لي ندير الفلاش واخا. Donc ال schéma هنا شنو فيها؟ فيها ال UP اللي هو up اللي هو صعود او ال frein montant، وفيه ال commun، وفيه ال down اللي هو النزول، وفيه ال PE. هاد ال PE تعني ديال mise à terre، متفقين؟ سمحوا لي قلنا بالنسبه لل up اللي هي الصعود، وهاد ال DN اللي هي ال down، وال commun هو تنسقو فيه les phases. هاد ال PE ديال mise à terre، متفقين؟ Donc نبداو دابا ال branchement. الا لاحظتوا دابا ال branchement ديال هاد la marque هادي ماشي بحال هادشي، متفقين؟ Donc نديبرونشيو دابا هاد les câbles هادو باش نبداو الخدمه ديالنا ان شاء الله. اذا من بعد ما حيدناها عاد بانت لينا ال schéma مزيان. Donc رقم 5 اللي هو ال mise à terre، وهذيك ما بين 2 و 3، شي 2 و 3 راه فيه واحد ال symbole تما ديال ال phase، وهذيك 4 ورقم 1 اللي هو contact. هذيك contact ديال رقم 4 اللي هو P 2 اللي هو frein descendant، وال P 1 اللي هو frein montant. Donc هادي ال schéma ديال هاد la marque هادي، عقلوا عليها الساميك، la marque الساميك، عقلوا على ال schéma ديال هادي. المره الجايه يجيكم شي موتور تجيكم هاد la boîte هادي تكونوا déjà عارفين ال schéma ديالها. بالنسبه لهاد les boîtes هادو بحال هكا ما تيدخلش لهم ال neutre، شحال من واحد تيدخل لهم ال neutre، ال neutre ما تيدخلش في هاد البلاصه في هاد les boîtes هادو. ال boîte اللي عندنا ان شاء الله عاوتاني هنا قلنا قبيله ها هي فيها ال UP اللي هو الطلوع اللي هو الصعود اللي هو frein montant، ال commun اللي هو تندخلوا ليه ال phase، ال commun راه ماشي هو neutre راه phase، وهاد DN راه هي نزول ياك اللي هي ال down ب l'anglais، وال PE اللي هي ال mise à terre. Donc نبداو ال branchement ديالنا دابا ان شاء الله. كيف تشوفوا حاولنا نستغلوا نفس التقابي، راني عبرتهم، كاين واحد شويه ديال ال décalage ديال نص سنتيم ولا سنتيم، حاول نستغلوهم نيت باش ما نبقاوش نتقبوا بال dégageur هذا الرخام هذا. حاولنا نستغلوا التقابي، استغليناهم هما نيت. من طبيعه الحال درنا ال visseuse ديالنا ودرنا الراس طويل، ان شاء الله نتحكموا فيهم مزيان. اذا بدينا بال phase هو الاول، بدينا بال phase هو الاول. دابا ندخلو القهوي في ال up والكحل في ال down. اذا نتبرونشيهم النحاس ما يكونش باين في les vis، ونخشيو الكابليات ديالنا بهاد الطريقه هادي باش تبقى الخدمه مفينيه. اذا قلنا ال phase هو اللي في commun، اللي في com، اللي commun، وهنا واحد في les freins montant ولا descendant غتقلبهم هنا ماشي مشكل حيت يبقى contact، فهمتي؟ واحد في ال up واحد في ال down، يعني واحد في الطلوع واحد في النزول، ولا بالفرونسي descendant او frein montant، متفقين؟ Donc دابا نلصقو مثلا، نلصقو دابا l'interrupteur ديالنا اللي هو interrupteur contact، هو هذا شنو الدور ديالو؟ تيدور تدور انت contact، هاد الحديده هادي، هاد الحديده هادي تضرب هاد البياسه هادي، ها هو فيها ال contact، هذا c'est un contact، تضرب هادي، ها هو موتور طالع ها هو هابط. هاد الخدمه اللي درت انا بالطورنوفيس، هاد الخدمه هادي اللي درنا بالطورنوفيس تيديرها هاد الساروت، متفقين؟ دابا نحطو هذا ونلصقو ليه les vis ديالو. دابا ملي سالينا ال branchement ديالنا، ملي سالينا donc هذا هو الساروت، تنخشيو هنايا. ونشوفوا دابا l'extrudé واش خدام. Donc هو تيطلع مزيان، هو تيهبط مزيان، donc خدام، ça marche. هو طلع، هو الهبوط. في هاد الحالة حنا سالينا. نعاودو نشرحو ال branchement باش ما يقلبهاش شي واحد. Donc les interrupteurs، اكثر ديال les interrupteurs ما تدخلش ليهم ال neutre. Donc ال commun فيه phase، وال up وال down واخا تقلبهم، اللي هو front montant descendant، واخا يتقلبوا. متفقين؟ Donc الله يسخر الامور، فيديو ان شاء الله جديد ان شاء الله.